السلام عليكم. هذا أول فيديو عندنا في البيولوجي فيجيتال بالنسبة لصحاب أجداد. هذا الفيديو هذا خاص بدوك الناس اللي عندهم مشكل في الفرنسي، حيت كاملين عارفين باللي كنا كنقراو كلشي بالعربية. فجأة ملي كتطلع لافاك كتقرا كلشي كتلقى كلشي تبدل، يعني داكشي اللي كنتي كتقراه بالعربية كلشي ولا بالفرنسي. وكاين اللي ما كيلقاش مشكلة، وكاين اللي كيلقى مشكلة. المهم انا غادي نحاول نعاون دوك الناس اللي عندهم مشكله، وغلط راه ماشي منكم، حيت اصلا نتوما ما عليكم والو. نتوما كنتو كتقراو بالعربيه ولقاكم كاع كنتو جايبين الباك ديالكم بمونسيون. المشكل راه ماشي فيكم، وما تحطمش ولا تقول لا حق انا ما قادرش، ولا علاش هذاك كيفهم وانا ما كنفهمش. ما ديرش بحال هكا، بالعكس خاصك تسعى وراء داك الهدف ديالك باش تحققه، وتقلب كيفاش تفهم باش توصل لداكشي اللي باغي ويشوفوك والديك كيف ما باغيين. المهم بلا ما نطول عليكم ونبداو الدرس ديالنا. غنبداو بهاد البارتي ديال الخاصة غير بليتالوفيت. Introduction. Les talophytes ont été décrits comme des végétaux inférieurs, non vascularisés, sans feuilles, ni tiges, ni racines. Possèdent des structures indifférenciées, formant un tal, et les individus de ce groupe sont appelés des végétaux taloïdes. هاد لي طالوفيت هما واحد النوع ديال النباتات نون فاسكولاريزي، ما فيهمش العروق، سون في وما فيهمش الوراق، ني تيج ني غاسين، ما فيهمش الساق وما فيهم حتى الجذور. هما فيه وهاد الافراد ديال هاد النوع كنسميوهم دي فيجيتو طالويد. هادشي اللي خاصك تكون عارف بعدا في التعريف ديال لي طالوفيت. تاني نوع هما لي كروموفيت، سون دي فيجيتو فاسكولاريزي، العكس ديال لي طالوفيت. هادو ما فيهمش العروق، هادو فاسكولاريزي فيهم العروق. pourvu des organes ديفيرونسي، كي فيهم دوك لي زورغان اللي ما كاينينش هنا كاينين في الكروموفيت، يعني فوي تيج غاسين. نشوفو دابا غنهضرو غير على لي طالوفيت. كارactère général des thalles. Premièrement, l'appareil végétatif. C'est la partie de l'individu qui assure sa croissance et son développement et qui par conséquent réalise toutes les fonctions nécessaires à l'accomplissement de ces deux processus. هاد لاباراي فيجيتاتيف هي اللي كتساهم لينا في النمو ديال ديك النبته، وهي اللي كتوفر ليها دوك لي فونكسيون اللي خاصينها، وهي اللي كتعطيها ديك الخضوره ديالها، هي اللي كتعطيها لها، هي المسؤوله عليها. يعني باختصار هاد لاباراي فيجيتاتيف كتساهم لينا في نمو ديك النبته. تاني حاجه l'appareil reproducteur. L'appareil reproducteur il assure la multiplication de l'individu. هي اللي كتساهم لينا في التكاثر ديال داك الافراد باش يوليو عندنا بزاف. اون كوني شي لي طالوفيت دو مود دو ريبرودكسيون، كاينين عندنا جوج ديال لي مود ديال التكاثر كلنا كنعرفوهم، سيكسيي و اسيكسيي. نبداو بلا ريبرودكسيون سيكسيي. mode de reproduction le moins fréquent et plus aléatoire. Un nouvel individu met de la fusion de types de cellules reproductrices, gamètes, puis une fécondation. هنا كيكون عندنا اتحاد خليتين وكيكونوا فيهم الامشاج، من بعد كيوقع علينا الاخصاب. هاد الخليتين هادو عندهم هداك لين كروموزوم، مناش كيدوزو دو ستاد ابلويد او ستاد ديبلويد، يعني من ان سير ان لستاد ديبلويد يعني دوزين، ومن بعد كيدوزو لاميوز. هذيك لاميوز عاوتاني كيوقع فيها من ستاد ديبلويد لابلويد، يعني من دوزين الى ان. واضح هادشي؟ من بعد نشوفو دابا لا reproduction asexuée. L'individu est capable d'assurer sa descendance par des phénomènes ne faisant intervenir ni organes ni cellules sexuelles. في la reproduction asexuée هذاك الفرد قادر انه يتكاثر بلا ما يكونوا عنده لا دوك لي زورغان لا الخلايا الجنسيه. وكيعطيونا في الاخر هاد الافراد كيعطيونا
Les individus obtenus sont identiques génétiquement. هاد الأفراد هادو كيكونوا متشابهين في الجينات ديالهم، وكيتكاثروا عبر طريق الميتوز. هاد الميتوز يعني كننتقلوا من خلية عندها 2 كروموزوم إلى خليتين بنتين متشابهتين. ودابا يعني كما قلنا l'étal, ce sont des végétaux. Atal est un appareil végétatif qui comporte ni tige, ni feuilles, ni racines, ni vaisseau conducteur. يعني هاد النوع ديال النباتات قلنا ما فيهمش التيج وما فيهش لي فوي وما فيهش الغاسين وما فيهش فيزو كوندكتور. هاد الفيزو كوندكتور هو زعما هادوك الجذور اللي كاينين لتحت اللي كينقلوا لينا التغذيه لديك النوع ديال النبته. مهم غنحبسو هنا في هاد البروميي فيديو، والى فهمتو قولوها ليا باش نقدر زعما نكمل في الفيديوهات الجايه ان شاء الله ونكمل معاكم. كنتمنى نكون فدتكم ونكون وصلت لكم داكشي اللي بغيت.